114 فيها مشكلة فيها مسفاير أو تفتفة. ندخل ندفع الكود، طلع مانيفولد، انتيك اير تمبريتشر، سلندر 3. ما ندري، نشوف نمسح الأكواد، نمسح الأعطال. يس، يقول لي هل تريد مسح هذا؟ يقول لي كومبليت. خلاص شغل السيارة، بعدين غير عادي لازم تدعس كلتش. طيب تفتحوا وأوريكم الماكينة دحين. الماكينة تفرق، الكشاف واضح. هاي تفتح. هنا واضح انه قاعد ترد. الحين طلع لي سلندر 3 انجكتور، بخاخ رقم 3. في مشكلة، نشوف الحين مع بعض. عن دخلنا الداتا ستريم نشوف. اكيد هي السيارة حتصب البنزين صب، لانه نشوف الحين ايش يطلع لنا. حساس الاكسجين، اوف لين، طلع لها اللين، يعني البنزين قليل. طيب الصادات اللي فيه تقريبا. الحين بنشوف البخاخ رقم 3 هذا، ممكن فيشته مشيولة، مقطوع، فيوز مقطوع. نشوف السيارة فيها ريحة كربون. إما البلاستيك هذه ما خرجته أو الجلدة دي. بخاخ، فيشة البخاخ مشيولة. بس فيشة البخاخ مشيولة، ولكن أظن هذا بلاستيكي كذا هي راكبة مظبوط، يعني ما هي مكسرة ولا شيء. الجلدة كمان طرية وقاسية. جيد، ما أدري ليش. هذه مشكلة السيارة، بس في مشيولة خلاص. تلاحظون دحين السيارة صافية. دحين أنا بشوف دريت في الكود عطل. أحسن شيء تطفي السيارة، ولكن يعني ما فيها أكواد كثيرة. دحين نوت ترابل كود خلاص، ما فيها أكواد. يقول لنا نخش الريد داتا ستريم، نشوف التايم، ونشوف حساس الأكسجين كمان، يعني القراءة، التايم. لاحظ الحين صار عندنا نظام 2.46،
أول كان عنده 3. حتى عندنا هنا حساس الأكسجين، نشوف ما شاء الله تبارك الله. لين ريتش هذا الطبيعي. هذه هي القراءة الطبيعية 100%. تمام. يعني السيارة رجعت طبيعية، بس فيشة يعني كانت فيشة بس مفصولة، ممكن نسوها ولا شيء ما أدري. مو معناه يعني إذا طلع لك ذا الكود يكون فيشة، ممكن يكون فيوز، ممكن يكون فيشة زي هنا، يكون سلك مقطوع، يكون حتى أحيانا يكون كمبيوتر فيه مشكلة. ممكن حتى إذا طلع لك كود ثاني وتصير فيه تفتفة، أحيانا يكون الكويل. يعني مشاكل عديدة تتسبب هذا المسفاير أو التفتفة هذه. وهذا كان مشكلة الإنترا، كان فيها بس مشكلة سلك حق البخاخ مشيون. ولا تنسون الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك، وشكرا على المشاهدة. طبعا نسيت هذا الكشاف فيه ميزة رائعة. الكشاف ده أول شيء ما ثقيل على الراس، ثاني شيء شوفوا كيف كذا، بس في حساس هنا سنسور، لو سوي كذا يطفي كذا يشتغل. طبعا يمديك تلغي ذي الخاصية. خلاص الحين ما يصير يستشعر، بس تشغل من هنا وتطفي بس. شايفين كيف؟ طبعا هذا تحصل في مواقع يعني اللي تشتري منها زي نون، زي علي اكسبريس، بانجود، علي بابا، يعني اي موقع تحصل ذا الشيء. الحين بطلع لكم صورة